لو اجتمعت الدنيا كلها يدولك حاجة مش بتاعتك مش هتاخدها، ولو اجتمعت الدنيا كلها يمنعوك حاجة مكتوبة لك ما يقدروش يمنعوها عنك. وسيدنا النبي ختم الحديث بتوقيع محمد جميل، رفعت الأقلام، يعني ما حدش هيجي من بعد ينسخ الكلام ده ويغير القانون ده، يعني ده قانون أنا وضعته وما فيش حد بعد يجرؤ يغيره، والمملكة الكونية يا عباد الله ستسير على ذلك النسق. اللي مش ليك ايه؟ مش بتاعك. معناه ايه اللي ليك هتاخده واللي ليك مش بتاعك واللي مش ليك مش بتاعك؟ معناها اننا نعمل مع الاسباب ونحن نسجد للمسبب.